السلام عليكم الاخوات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم هاد الخريجه مع العائلة ديالي. هذا نهار الزواج خرجنا فيه. هنايا كانت شوية ديال بدات الحراره، الجو كان زوين، البرودة واخا الجبل، البرودة والهواء الطبيعه، غير هي المزاح ما بقاش. المرة الأولى مشينا كان المزاح موجود، كان وقته. اليوم المزاح ما بقاش، ولينا واخا هكاك فطرنا فطور عائلي وجلسنا تما، بقينا كان ظروف الطبيعة وفهاد الجبال ديال تافوغالت، وولينا تغدينا عاود وارتاحينا ودرنا ال goûter وجينا. نتمنى تشوفوا هذا الفيديو للتالي، وغادي نخلي لكم النمرة ديال مول هاد l'auberge باش تمشيو تشوفوه وهكا الا جاو عندكم العائلة وبغيتو تعرضوا عليهم، ثمن مناسب، والغداء الفطور كما بغيتو تطلعوا غير الفطور طلعوا، بغيتو ديروا حتى الغداء ديروا، وكيكري غير العائله. دنيا زوينة ونقيه، ما الا كان لواحد العائلة ما كيكريش نجوج في ضربه واحدة. الناس اللي عمرها دار والصواب والناس ديال الخير. وكلينا وجبنا معنا بزاف الحويجات تبارك الله. تبعوا الفيديو التالي ان شاء الله وغادي يعجبكم هذا الفيديو، وغادي نخلي لكم النمرة ديال التليفون ديال هاد l'auberge.